إنسان أنت. مش بس مش قادر تستغني عن الله، ومش بس الله بيكشف لك إنه منك الله، كمان الإنسان التاني بيكشف لك إنه منك الله. غريب، كل ما تصير تشبه الله أكتر، كل ما أكتر بتكتشف إنه منك الله. بتبقى عايش بهالدنيا وهالدنيا مش ساعتك، وما بتقبل حدا يقلك كلمة، وبدك تقول انت كل الكلام وما حدا قادر يقنعك، وبدك كل الناس يقتنعوا منك. وبيوصل يوم ومدري كيف ومدري ليش وبتلتقي بإنسان تاني، يا لطيف شو بيشبهك، ويا لطيف شو غير شكل عنك. اسمك رجال، اسمها مرة، اسمك مرة، اسمه رجال. ومدري شو بيصير وبتقول لحالك بدونه أو بدونه، لا ما فيي. وتذكر انه امبارح كنت انت كل شي، واليوم صرت عم بتقول لولا هو أنا مشي. غريب شو اللي صار. وشو قالوا كلمات بهالحب، ومن جملتهم يضرب الحب شو بيزل. قولك زل انك تعرف انه ما فيك تعمل المشوار وحدك، زل انك تعرف انك لازم تكون مع حدا وحدا لازم يكون معك. بالعكس، الزل بيصير يوم التاني ببطل يعرف انك فضحته، كشفت له حدوده. ويوم اللي انت بتبطل تعرف انه التاني فضحك، كشف لك حدودك. وشو حلوة هالفضيحة، وشو حلو هالحب اللي بيطيلعك من صفدة الكبرياء، من صفدة الغرور اللي حابس حالك فيها. وغريب كيف حولناه بدل ما يصير هالحب كشف ووحي وإظهار حقيقة، بيتحول لاستعمال الآخر لشهوة دنية، لأنانية. غريب، غريب، الله اللي خلق الآخر تضل ذاكر إنه منك الله. غريب وقت اللي بتصير مفكر حالك أنت إلهه وهو عبدك. مش هيدا الله بده إياه من الأول. منوش عبد بتبيعه ساعة اللي بدك وبتشتريه ساعة اللي بدك. بالعكس، هو بمعنى من المعاني هو النور اللي بعت لك إياه الله حتى يكشف لك كل يوم أكتر من يوم حقيقتك. شو حلو حبيبتك تكشف لك حدودك وتعرف تشكرها. شو حلو حبيبك يكشف لك حدودك وتعرفي تشكري. ليه؟ الرب بيعرف ليه. الرب بيعرف انه نحن مش آلهة، من هيك الرب قال لا يحسن أن يكون الإنسان وحده. آمين.